نبقى الآن يا صاحب السمو مع قصيدة شعرية، معكم الشاعر فواز بن حوف آل زمانان. الأعياد يا سيدي في كل عام تعود، أوقاتها في مدار العام دورية، لكن هنا غير ردد أسماء الأخدود. الأعياد بك يا بشير الخير يومية، استبشر الناس بك من طفلهم للعود، والأرض فرحت والأجرام السماوية، وأنا هنا شاعر له بصمة ومجهود، استعبد الشعر في جوه ورمية، أضرب عليها الحضر وابني عليه السدود، وأطوق حدودها بقوات فكرية، أضرب قواه بمدى نفاذ العنقود، واحتل قافيتها وأصعب معانية، إلين أرسي بساحل بحرها الممدود، واهديك در الجواهر من شواطية، قصايد من حرارة الفكر كان هذود من خيرة نتاج الشعر علمية، قصايد من حرارة الفكر كان هذود من خيرة نتاج هرش الشعر منقية، ما شفت منها الغير فكرة ومفروض سلالة الملوك تساق عيدية، الهاجس الغيرك محول على موجود، والاتصالات من الأبراج ملغية، اخترتك بقائمة الأهل المزايا جود، وأسست لك شركة بالشعر حصرية، أثيرها له بروق وجلجله ورعود، بلد المسموعة والعين مرئية، يجري بضنبان آذارها مظنود لين تقبل بالأبيات الحماسية، لأنك معزبي ومعزبي معدود، بطار جزيئات كونية وعرقية، على جبين الثرى شامخ شموخ الضبط عزيز صلب ترايب خلق جينية، حباك ربي بتاج السلطة المحمود، وهداك عين الدهر الميكرو اسكوبية، في ديرة العز نجران الوفا والجود، حققت باسمك الروح القيادية، يا ربعنا اللي يا ربعنا اللي ولاهم كل يوم يزود، وعودهم بالوفا والصدق مبنية، من شان عيد الوطن في يومها المشهود، ومنجدد ولا نال السعودية، الحكم لله وبعد الله لا لسعود، الحكم لله وبعد الله لا لسعود، حكامنا في نهار السلم والهيئة، اللي حموها بشرع الواحد المعبود، ورسل عمايد محاكمها القضائية، من أول يوم كنا ظاهد ومضهود، وذا غازي وذي من العدوان مغزية، أقبل قوية الشكايم والعباد ردود، مساب قصر الحكم السيف جبرية، وحد وطنا غارات وبنا وجنود، شرق وشمال ووسطها والجنوبية، زل الجهل والمغرب العريض، القوت بالحق والعدل والأرض السياسية، مرت 80 اليوم ولا يسود، ولا المملكة نفتخر بالانتمائية، في حكم أبو متعب بلا تفرقة وحدود، والشعب ما فيه ثورية وحزبية، أنا فكرة دارز العقول السود، والحكمة الثقافات الحوارية، اللي وصلنا بجهد مجتمع محسود، يوم أسس أكثر مدينة بحث علمية، مكانته بالصدر مكشن على جنود، ومحبته بالضماير شبه قدسية، عليه من كل باس نحتمي ونذود، وسنينه بوتنا يا وقت مشرية، نثبت ثبات النخيل وللسيوف عضود، والكل يرفع له شعار السعودية.